السلام عليكم. دابا سيادنا أصدقاء، غادي نقومو بواحد التجربة، غادي نشوفو شنو هما الأعضاء ديال disjoncteur 1000 أمبير. هنا فين تتكون la bobine، هنا تيكون la bobine كتبرونشا في هاد جوج ديال الفيساج هادو، كتكون la bobine هنا. وهنا عندنا ST و OF، يعني كتاخد بيهم les GTC. شنو هو GTC؟ يعني كتاخد بيهم واش disjoncteur marche ولا arrêt ولا sur défaut. الا كان sur défaut كيعطي l'alarme، ولا كان arrêt كيعطي l'alarme، ولا كان marche كيعطي l'alarme، يعني على حساب الحالة اللي بغيتي نتايا. وعندنا هاد ال phare logique هذا توقلتو عليه، راه فتنا هضرنا عليه واحد الدرس، قلتلكم دابا نوريكم الشكل كيتبرونشا. هنا كيتبرونشا هو الشكل ديالو، هذا كيتبرونشا الفيشات ديالو. هذا نقولو هو ال déclencheur ديال هاد ال disjoncteur، يعني الى dépassa ال courant 1000 غيديكلونشي. يعني بالنسبة لل magnétique ديالو، بالنسبة لل thermique ديالو، يعني magnéthermique. يعني نقولو هذا هو ال digital اللي كيحكم في هاد ال disjoncteur كامل، يعني هو اللي كيقرا le courant، هو اللي كيقرا كلشي، courant اللي دايز، tension، اي حاجة عندها علاقة بال source اللي داخلة واللي خارجة هو اللي كيكونتروليها. وعندنا هاد ال partie هادي ديال protection، واش triphasé ولا quatre fils ولا trois fils، على حساب واش trois T plus un ولا اي trois T، يعني protection واش يتبروتيجا حتى ال neutre ولا ما يتبروتيجاش، واش يتبروتيجا ال neutre بوحدو ب triphasé بوحدهم، ولا يتبروتيجا حتى ال neutre مع triphasé. هذا هو كل ما يتعلق بهاد disjoncteur ديال Micrologic 2.0. هذا كل ما يتعلق بهاد كتبغي تركب هاد ال phare logique، هاد ال Micrologic، كاين واحد اللعيبات خصك تاخد بالعين الاعتبار ديالهم، واحد ال vis من هنا، واحد ال vis من هنا، واحد ال vis من هنا. يمكن له الا كانت هذا الا كانت تحرق يمكن له يتحيد ويتبدل واحد اخر جديد بحالو بحال déclencheur. شو هو كيتحكم في العملية هذه، فيه واحد الفيسات يدخلو من هاد الجهة، من هاد الجهة هادي. يعني تكون ال branchement بالإحكام ديالو. هذا كل ما يتعلق بهاد disjoncteur. بغينا ديما نديرو ليه en marche، ولكن بالنسبة ليد وحدة ما يمكنش لك باش دير en marche، ضروري خصك جوج يدين لأنه كبير، disjoncteur كبير ديال 1000 راه كبير. عندنا هنا la valeur ال coupure ديالو. على حسب واش 220، 85، 380، 50. وال référence ديالو هو ال NC 1000 M بالنسبة لل compact ديال شنايدر. هذا كل ما يتعلق بال disjoncteur. بعد ما درنا إطلالة على المحتوى ديالو اللي كاين لداخل، يعني كل disjoncteur وشنو المحتويات ديالو. فرصة أخرى إن شاء الله في فيديو جديد من أجل المعرفة. هنا كل شيء يستفد. تحياتي للأصدقاء، إلى فرصة أخرى إن شاء الله.